مندي. بسم الله، خلينا نسوي سويه. بهارات مندي، كمون، زنجبيل مطحون، بابريكا، ثوم powder، بصل powder، كركم، صبغة مندي، هيل مطحون، زيت زيتون، زبادي. ونجيب لنا دجاجه هيك مقطعيه بهذا الشكل، ونجيب التتبيله مالتنا، نمسحها مسح بهذا الشكل. راح نخليه بالثلاجه لمدة ساعتين يتبل. دهن، بصل، دارسين، قرنفل، فلفل اسود، ثوم، هيل مطحون خشن، تمن، مي، ملح. نغلف الجدر بهذا الشكل ونزرفه بهذا الشكل، ونصفط الدجاج ونغلفه مرة ثانية، نغطيه بهذا الشكل 17 دقيقة بالضبط، نخليه بالفرن لمدة ساعة. الدجاج جاهز عندنا. نجيب لنا هيك سيليفون على شكل طاسة فحمة، وعلى السريع نخلي زيت على الفحم 5 دقائق ويكون جاهز عندنا. وهسه نجهز صينية المندي وننزل الدجاج، واكيد السحاوي اليمنية الاصلية، وانا احب شوية spicy سحاوي، صدق يبكي.